كي قطو لنا مغارج نكو كنا مغادو تان تجولي من سايبني كيو اي ارو فارين بالنا قران نولو دا يدي كي نتكلم بدعه حسنه امي فارين كي امي سايبني كيو خكوت تجولي نا بدعه بانو انا غانا قران يسوني مي بدعه حسنه يعني فارين ما ربي سايبني ما ربي توانو يندور نتو قران غانا مغبو كان قباتونو كان يجي بدعه تغني انا تغني انا فوي وكماني ميرا سمبنا انا سمبنا فاي كيني فارين كي يكون خرمكم واتشا يكون يا غرنا imam ni kuya خرم مغبي ima ya farin kenya garanga tombe do sigre do nokota mente sahibi ni tuyu kunu ye magana abdulaziz ina tombe la kiyenga na tombe de sigre le hamu tombe do qur'an sere ni fore foko kene anke na tombe ke garanga mobe farin kenya garanga kumina tara futu hein jafaru ya garanga kunu ye yiga habasa tombe te fomonte qur'an ni gidum do temuru ya kamba anda yang kata gidin lepete be garoti na utu ina safa ina fonda miga ndiga tina qur'an ke ko fami soron pay kala jadu no magan usman bona fana kena ya qur'an tumi nanuta nalina ya filo ya na bani bela musar na bani to makana konti apa maga jo fene ko lengi afrique ga akorto manya bagani sasa bida amar kafi no kubesi no kubel qur'an ke tapel iga kinoi bida hato asna ina bawna no ko na fana ngala ta kenna ta kana qur'an sabasa allah way ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ثم قيل ساقو كوالتي ملائكة نونغا للذين يمكو بني من الظلموا يكون بغير يمكن انتورو كينيا يغن كماتي كوتينغا دي ذوقوا خدي ديبي غني كوناتي خدي تموندي عذاب الخلد ينغان قات يمبو دومان تنغا يغا دومن كنون هل تجزون الله تكون تسرى براجي دي إلا بما كنتم تكسبون خلي يقول لك يبي الجزاء من جنس العمل الله تلا تقام ولا نوني أنغير ولا بيري أتلانتو كاتكني كيف أتلانتو كاتكني ما تكسبون ويستنبئونك الحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين كافرين اللي قاموا ويستنبئونك محمد يرنا كبار نانتي نتي أحق هو الله قروينا كي بيتوغنا كرواو وكبير الكافر نتي ونا قتنا جهنم بينهم أدو ونيكي اسكي تومونيا نبا محمد أحق هو وليس السؤال هذا للعلم والاعتبار بل للاستهزاء والاستغراب إن ولينا سلام غنيا برجا أدو نانتوي إن كان يكون محمد يورنا كبار نانتي نتي ينا قتنا كي بتومونيا نبا قل أن تدعى إي نعم إتكي إي أنا أقول لك أن تقرأ نغاتي وربي نقولك الله ينكما إنه لغمان تانكو دعا هغا وني نارو جهنم ينقاتنا لحقن تقول وما أنتم همين من بمؤجزين هغا الله في الميدة عند هكذا خايتم كيبك ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لأفتدت به وأسروا ندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ولو أن لكل نفس لا غرقوتنا أقلي ننيا يمكن تبان سودا ظلمت كنج كافرا الدنيا أغرق سيجي لا غرقوتنا ما في الأرض نابول سيغان يكي يغن كما أن النوتنا كنا سران كافرين لا غرقوتنا لافتدت نيخن نمغوس به كنا بريك دلي جهنم باين بين الله كمان شاك وتنا وأسروا الندامة إذا نمسي عند كم بندا يقول لي من كابوت تقولون لما رأوا العذاب يقول جهنم باين قاتهم ولي إني مسي كيف تفونا فناو ننتي أكيم كوتايا سران كافرين أتي يماري فابا فاي يرمون فاي ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه أسود أنا سورة جهنم كمان نكيكسي أني كيكسي أنغاري نابوري كيف باتنا ألينا ورا لمكي أنا تقول ويغلك أني ما نتوى فصيلتي التي تويه أنا كنيا ننتي الله فاي لمن فاي أو تندك نقم فاي نابورين فاي أنا تكوسو نمي أنا تقول من في الأرض جميعا يسود أن رجال بانكيكس سران كافري وأشر الندامة إذا نبي سيمقون دا كيم كوتاي لما رأوا العذاب إذا جهنم بايغان قاتل ورا أغادرين بني وخوديا نك الله كيتي بينهم يمين غا تليفون يمين غا بالقسط ترى وهم نك الله لا يظلمون نك تسرتهم نافونا غاسي بكام ولا
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون ألا نام تمودك مفايدة إن لله ما فوف ولا دنا في السماوات كم بتو كونير نقول والأرض أدين يم بتو نير نقول ألا نام تمودك مفاي الله كمودنا إن وعد الله الله إننا تودين أربراج إننا حق تمون يناسبة تنتين ولكن أكثرهم خسرون بوغ من بمن لا يعلمون يكون تدري عند سامبل من لنا بدن كنا نقول أنت كلا ما كان كافين أنت محمد وكوكو كومونا كرابة توتل خنقات وأنت بني أي كيسو إني جابي تلا إنكم محمد عن الله نتي محمد أكو كاتون وحي خاينا فوبكم محمد عن جمال خلاني كاتون إلهام إذا فوبكم محمد عن الله جابي لو تكلم حديث القدسي كوسي كان الله دو فارنا هو يحيي ويميت وإليه ترجعون هو الله كلن كنا يحيي أمرني ويميت سرنكن وترجعون وسنك روساغن إليه كتي الله كلن كنا في الآخرة فيجازيكم بأعمالكم كيسنا نموني حق لن تقول سرين بغن أن نكون لا هرادنا غري يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس آي كينا ينقناس بن كتم مكاي يغانو دو شوي كده اسرو قد جاءتكم موعظة كوان نبوسي نمباغري كتاغاي من ربكم نغري حكما كتاب فيه ما لكم وما عليكم hagana fondi beri kebe an kawanya khayon kininda arko khada hagan ta kawa kebe de benni hagana de beri ajudu bunga ina hakama ala hakode wa huwa alquranul karim qur'an allah fa qur'an ma ne kati mau'izatun kawande nyana ga allah ya ana to alquran ki kharanga wasifaun kiyani qaramu shaykh ahmad tijani ati mau'izatun ati sele be gal qur'an kharanga an gal qur'an kharanga awallangana atawara amma yande ba nan ne qur'an karaga fonna nya qur'an ayenge kibe bitadabburin anna nya ngal qur'an karaga de simme de aga kibe ko khata ngal qur'an karaga ane gulbure de benati farenti rubba qari'in wal qur'an yal qur'an karaga nan nga baye qur'an karaga de qur'an falangana atanke nawara atanke nan an pufu sunya nan maga salinya de be khati sir sugan kata qur'an danga anda al qur'an faamu allah wadanga ati ko to durgo tan hijibu fil yanqati ati Allah pinko ngesunte nyenya rin kama aga alquran bak ar ko de wosku ku diga wa yelma na gare mboto nyotu na sanku dunan ko akita benchu Allah kuma yana kuyar inte diga nduro ko aga fatina ti kharalamo ga ti pai kallanga na ka duna ma surun chwali ta ga gare lenin kama nan tinti kununti ha igana diga me suko nan tindo ko kare khenchalo serianga na gomu su aro farin tunanga gomu nyande ko aro farin tunanga gomu kana tunanti de garin yarin kama kunnin kono ina hadi waranum mako kebe wasela be yake taba hadi mari me sesu ganga klo to kanyi mere an mo foku mo sere daga ganan chama Allah billahi ina jana fulla qataqiya are kiya ko fajnihu bi mizan insha Qur'an an ya garanga de mau'iza da kwantini o gana ti misle ga juma ko dam ustadi o wajunti anta da fan kitaba ana to gal Qur'an garanga de Qur'an ke garanga ni wajibi yankam are kiya ko ke qabani fede wa shifaa'un Qur'an ni jare fonya ili ma fi sudur sika be ga sunu kan to gal Qur'an garanga anga to garanga nan tunu me kilaba niya ana hasida ko ke bakkanunga kutungana ko ke ha kunno gora ko ke ana bakkanunga min al aqaid li fa'il wa shukuki wa hudan Qur'an ni kande fonyai wa rahmatun ni manyani koni da lil mu'minina kene tuwani wati janka ke har mu'minina na kara kara Qur'an kara kama kene mamna safi majabi atana ga furembulu haburi ni no ngadin kana ndua kama na al-fatiha kara naqulu wallahu tamati wa in qatamu hana kutal Qur'an metti mani de fa hasanu akenda kiya kore bawo ni kitabin tuno nganga ko na lani manga jufana da mana Qur'an kara aya faike kebra ke to ga kuta timani ni mire fa hasanu akema da bimban yo Qur'an ni kwai rahmatun wa hudan wa sifaa'un wa mau'izatun kesu kudani ke Qur'an bana no kondi arekene قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل
محمد أنك مؤمنين كلنا فبفضل الله الله فتمون توكي ولتي السلام أخويا يولتي القرآن يولتي محمد صلى الله عليه وسلم وبرحمته أدوتي الله نمكي القرآن يقول كل تفارين كي ننتي التي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين تاغنتي قل محمد فبفضل الله الله فسمون تاوما كين السلام أخوكي وبرحمته أدو الله نمكي كين رفارين أغير خير كتغي فبذلك نمكي فتمون فليفرحوا خلنا خلي هو القرآن أو السلام أخوكي خير كني من ينبش غيرنا مما يسمعون هذا كيف كفى من دون جلنا أبوري أرفوتا الله كنا يسلامنا أرفوغني أنا هاي متى عندي رجال مغنتانا كان عندي نقول سلام مغنتانا وجاي أيا فايكي يو سلام أغنى فوق سنيا هذا ما رمينا أويتي كمل الله يمتوغنا أبدا أجرام كافر ونيا مسلمين أنتو قاعد تطلع معلوم أرفوغني أنا يا الله فايكي كنيا يو كي آية كنو كتاب يقولون وتوانو قال ميوسوري وبرحمتك يونة القرآن يونة محمد يونة الإسلام يونة فوق بكبي يقاكم انتني من قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلت منه محرما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون قل محمد أكو كافر كل أرأيتم قدين كبار خانين تويني ما أنزل الله لكم الله غير كيف تكخر كي أنزل الله ما أنا غير تكنا يقن كي أنزل في جام أغير كيف تكخر غادين من رزق جل أرسلنا فجعلتم منه حراما قرفوا حرام تجا كن غنا وحلالا أرفوا دكان تجا الله مدام أنتوا بدنا نتونس فيها كافر ننتي كالبهيرة والسائبة والميتة وهامي ولكم قرفال لي سورة المائدة نقول إتكي يقول نافوني كي يغرتي إتكي يغرين يافوني كي إتكي أغنى فلو نموت على غمغة ستلا باتنا إتكي أغنى سرغة كرغنى كنمرون إلى كي أقول أي بن عباس أي هم أهل الشرك في لكبار دون كنون كما يهلون من الحرث والأنعام ما شاءوا ما شاء وغاية كانوا يمني وصلوا قد تنقصي ها إن كنت كي كانوا قصي يعني وتقني رد يو قصي تسري أنا فاهم كانوا قصي يعني الله رفون دنا هذا عن كده قصي تانك دنا بارا أنا كتارا ما نقصي مننا في نادي كم ندو فارا قايبة تانا كي عم قصي يعني أنا ماني أنا يا فجنتي فجأت